توكلنا على الله بدولة القانون ونعلنها المسيرة الانتخابية. ابو سريوة زعيم بدولة القانون. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا كما شاهدتم هذا الفيديو الى الشاعر حيدر عسل الكعبي. طبعا كان له فيديو سابقا وهو يقول: انا ابن الصدر يا دولة القانون. اما الان يمجد بدولة القانون ويروج اليهم ويمدح كبيرهم. طبعا هذا لسان الشعراء، القليل منهم مو الكثير. طبعا وين ما يجدوا المال يذهبوا اليه، وين ما وجدوا مصالحهم ذهبوا اليها، ما يميزون بين الحق والباطل. تراه تارة يمدح بالمصلحين، وتراه تارة أخرى يمجد بالفاسدين. طبعا هؤلاء الشعراء يسعون إلى مصالحهم، ليس إلى دين وليس إلى مذهب أو عقيدة. وين ما اتجهت مصالحهم يذهبون إليها.